أرحب بكم مستمعينا في حلقة جديدة من حلقات الصحة المستدامة، على أمل أن تكونوا بخير بصحة جيدة وبالاستماع إلى مونتي كارلو الدولية، الإذاعة التي أتمناها مفضلة لديكم. أتمنى أن يكون مؤشر مذياع على موجات الأف أم المنتشرة في بلداننا العربية، كما على موجتنا المتوسطة 1233، أو أن تستمعوا إلينا من خلال النت إذا كانت الشبكة تعمل بشكل جيد. طبعا أرحب بضيفي العزيز الدكتور أنطوان جديد، الاختصاصي في الأمراض القلبية، والذي يمارس مهنته ما بين مستشفيين هنا في باريس، في مستشفى بومبيدو الفرنسي، وأيضا في مستشفى في منطقة لوشاني على ما أعتقد. إذن أهلا وسهلا فيك دكتور أنطوان، وشكرا على تخصيصك ساعة من وقتك لمونتي كارلو الدولية ولمهمة التوعية والوقاية التي يقوم بها الصحة المستدامة. هل كل ألم في الصدر إنذار بمرض قلبي؟ سؤال يسأله كل شخص منا. نخاف من أي ألم في الصدر نترجمه على أنه ربما إنذار بمرض قلبي، ولكن هل هذا السؤال صحيح؟ أهلا وسهلا فيك أولا. ميرسي على استضافتك، وأنا كتير مسرور وسعيد أنه أرجع ألتقي فيك بمونتي كارلو، ونلتقي كمان مع مستمعينا الأعزاء من كل الدول العربية. هلا أكيد الألم بالصدر بيخوف صاحبه يلي عم بيصير عنده، لأنه دغري بيفتكر أنه محتمل يكون في خطر، لأنه الألم يكون جاي من القلب. بس مش لازم ننسى أنه ألم الصدر بيكون فيه له سبب كمان من الرئتين غير القلب، يعني من القلب، من الرئتين، من القفص الصدري، يعني الأضلع والعضلات يلي حول القفص المحيط. وببعض الأحيان كمان بيقدر يكون سببه من الجهاز الهضمي، يعني شيء بيسموه ريفلو، بيرجع الأكل على البلعوم، ارتجاع مريئي بيصير يعمل وجع. نعم. فبقى في عدة أمور قبل ما الواحد يفكر بالقلب، في قصص لازم نفكر. طيب شو السبب انه الفكرة الأولى تذهب إلى مرض قلبي؟ شو السبب؟ هل لأنه أخطر مرض؟ ايه، لأنه أخطر مرض، لأنه المرض القلب بيكون قتال، يعني في يقتل المريض بسرعة إذا كان بعيد عن المستشفى، بينما أمراض الجهاز الهضمي أو القفص الصدري أو الرئتين ما بيسببوا الوفاة، بيوجعوا بس ما بيسببوا الوفاة بسرعة. مشان هيك الخوف بيكون من الوجع يلي سببه هو القلب. هل بتعتقد أنه هالفكرة ناجمة عن نوع من معلومات خاطئة نأخذها من الأطباء؟ هل معقول يكون في ترجمة خاطئة لمن نسمعه من المرضى ومن الأطباء؟ ايه، محتمل، وخاصة بالسنين الماضية، وقت اللي كان طب القلب مش متطور مثل منه هلأ نية، وما كان فيه هالأجهزة وهالسيرفيس، يعني الخدمة والخدمات اللي موجودة حاليا. كان طب القلب كتير بعده مش متقدم، وكان في خطر. أكيد اللي كنا بنسمعه من أهلنا ومن جدودنا إنه وجع صدر يعني جرحة قلبية. الجرحة القلبية هلأ علاجها كتير سهل، بس ممكن تودي إلى توقيف بنبض القلب والوفاة بين دقيقة والتانية. مشان هيك كل دقيقة مهمة للمريض يتعالج بسرعة في المستشفيات المختصة، حيث بيكون هو تحت إشراف الممرضات والأطباء. إذا وقف القلب دغري بأدوية بسيطة بيرجع يمشي، ولكن إذا كان بعيد عن المستشفى بيوقف، ما بيقعد يمشي، عنا 5 دقايق 10 دقايق، إذا ما عاد مشي خلاص. نعم، إذا ما ذكرته يفتح لنا الطريق للتحدث عن هذا التحذير الجديد، عن تقرير طبي جديد نشرته جمعية القلب الأمريكية تحذر من النوبات القلبية الصامتة. الصحة المستدامة، سونيتا ناظر. إذن مستمعينا، ودكتور جديد حذر تقرير طبي نشرته جمعية القلب الأمريكية من النوبات القلبية الصامتة التي تأتي بشكل مفاجئ من دون إنذار، لافتا إلى أن الإنسان قد يتفادى النوبة القلبية في حال لاحظ بعض الأعراض التي قد تصيبه قبل النوبة ب24 ساعة. طبعا رح نتأكد منك إذا هذا الشيء صحيح. وركز البحث الجديد
على الأعراض المسبقة التي تحدث في الجسم، وقد تكون بمثابة تحذيرات للإنسان قبل حدوث النوبة القلبية. وحذر أطباء أمريكيون على وجه الخصوص من نوبات القلب الصامتة، وأبرز أعراضها آلام مفاجئة في الصدر أو القسم الأعلى من الذراع والتعرق الغزير وحتى آلام في الفك. وعادة تتسبب عوامل معينة في حدوث النوبات القلبية مثل التدخين والتاريخ المرضي والسمنة. وتصيب النوبات القلبية الصامتة شرائح عمرية محددة، وتحدث أكثر لدى النساء، ومن أضرارها تعطل عمل أجزاء في القلب. وأوضح طبعا الباحثون أن البدانة وارتفاع الكوليسترول يؤديان إلى أمراض القلب، موضحين أنها تصيب ملايين الناس حول العالم. إذن دكتور أنطوان، نعود إليك. ذكرت أنه أحيانا النوبة أو الأزمة توقف القلب لمدة 5 دقائق، وهل 5 دقائق هي الحاسمة بحياتنا أحيانا، لأنه إذا ما منعود ندور الموتور يعني يتوقف نهائيا. بيتعطل الدماغ، بيتعطل الكلتين، بيتعطل الكبد، وإذا تعطل الدماغ خاصة ما بيعاد يمشي القلب، لأنه القلب بيشتغل بأوامر من الدماغ كمان بطريقة غير شعورية. مشان هيك الإيبوكسي يعني نقص الأكسجين، الدورة الدموية عند القلب ما ينبض بيكون في دورة دموية، الدم بيحمل الأكسجين ليوزعه على خلايا الجسم وخاصة خلايا الدماغ. وقت اللي بيوقف القلب عن النبض بتوقف الدورة الدموية، بيوقف إيصال الأكسجين لخلايا الدماغ، بيموتوا خلايا الدماغ. وبس نعم. يموتوا ما بيعاد يعطوا أوامر للقلب ليشتغل، بيوقف القلب نهائيا وبيموت الإنسان. هلأ هيدي الميكانيكية نعم. بس فينا نقول إنه عنا تقريبا لحدية 20 دقيقة في بعض المرضى بيوقف قلبهم، ولحدية 20 دقيقة بيتم معالجتهم. 20 دقيقة مساج كاردياك، يعني بيصيروا تدليك معين. القلب. نعم. تدليك القلب يعني بيكون عم نشغل القلب تدل في دورة دموية، ونعطي تنفس اصطناعي. في بعض الأحيان من بعد 20 دقيقة بيرجع القلب بيمشي، وفي حالات كتير بيرجع المريض بيعيش. ولفتني كمان امبارح تقرير عن الحياة ما بعد الموت، يعني بيكون المريض بيكون مات لفترة قصيرة ولكن بيرجع يعيش بهال 20 دقيقة. إنه الحياة ما بعد الموت بيكون في تأثير على الجسم، تأثير على الرئتين، على الكلاوي وعلى الدماغ. بيكون أكيد المريض بدل في عنده ترسبات من هالفترة الطويلة يلي كانت بموت سريري. يعني تقريبا بيشبه الكوما، فينا نقول هالحالة حالة الوفاة يلي عم تحكي عنها. لا الكوما بيكون بس الدماغ هو بفترة راحة، القلب بعده عم بيشتغل، الكلتين الرئتين كلهم بعدهم عم بيشتغلوا. ولكن وقت القلب بيوقف كل شيء، أكيد بتودي لكوما، بس عواقبها بتكون أكبر بكتير من عواقب الكوما يلي بس أساسا الدماغ. سنعود إذن إلى هذا التقرير. هل برأيك يعني أنت من خلال ممارستك لمهنتك في كتير من نوبات القلب الصامتة؟ طبعا. قد ايه نسبتها تقريبا عن نوبات القلب اللي عندها إنذارات ونعرف إنه رح توصل؟ هلا نوبات القلب الصامتة حسب شو بدنا نقول. إذا بدنا ناخد الموت الصامت، يعني الإنسان ما بوشي أبدا، فجأة بيوقف قلبه بيموت. يعني هيدي على طول بنشوفها حتى على التلفزيون، بيكون لاعب فوتبول عم بيلعب بالماتش بيوقع بيتوفى. نعم. هيدي بيسموها الموت الصامت، يعني لامور سوبيت أو المفاجئ. نعم. بيكون ما في عوارض قبل عم بتقول إنه محتمل يصير. نعم. عوارض مبينة للمريض أو للشخص، ولكن إذا عمل فحوصات طبية محتمل نلاقي بعض التأشيرات يلي بتدل إلى ارتفاع خطر حدوث هيدا الموت المفاجئ. هيدي بتمثل تقريبا 1 أو 2% من العوارض القلبية. ولكن معظم، ولحسن الحظ إنه معظم العوارض القلبية بيكون المريض عم بيحس فيها
وعندما بيحس فيها بيجي بيستشير الحكيم الطبيب، والطبيب بياخد الإجراءات اللازمة ليمنع حدوث توقيف القلب والموت. نعم، شكرا دكتور أنطوان. نعود إلى موضوع اليوم. هل كل ألم في الصدر إنذار بمرض قلبي؟ ذكرت أنه لا، وأنه معقول يكون الإنذار آتي من أعضاء أخرى كأضلع الصدر، العضلات المحيطة، ارتجاع مريئي، إلى ما هنالك. يا ترى كيف نستطيع أن نفرق ما بين ألم في الصدر وآلام أخرى؟ وكيف فينا نعرف أنه هذا الألم ناجم عن مثلا وجع في الأضلاع، أو كيف فينا نعرف؟ هذا أهم سؤال، والجواب رح بيكون عليه كتير مهم للمستمعين. ما يخافوا أنه كل واحد عم بيوجعه صدره يفكر أنه هو بحالة خطر. الوجع يلي سببه القلب في عنده كاركترستيك، يعني مقاييس معايير. نعم. مقاييس ومواصفات ومعايير معينة رح أقول لكم إياها نقدر نترجم الألم. نترجم يعني أنت هلأ شوي ذكرتيهم بالمقدمة طبعا بالتقرير. وجع الصدر يلي ناجم عن سبب مرض بالقلب هو بيكون أول شيء الموقع بيكون بنص الصدر، مش على مالة الشمال ولا عمالة اليمين. يعني أوقات بيكون الواحد عم يوجعه عمالة الشمال محل ما بيكون القلب موجود. بنقول قلبه الشمال، بس لا. مش صحيح، ما بيكون الوجع سببه القلب. الوجع يلي مسببه القلب بيكون بنص الصدر وراء العظمة الأساسية بالصدر يلي بتوصل الضلاع مع بعضها من اليمين ومن الشمال. شو السبب إنه الألم في الوسط مع إنه القلب على الشمال؟ لأنه الألم تبع القلب، الأعصاب يلي بتجي من القلب بتقطع بهالمنطقة بالصدر، وقت بنص الصدر بيجي الوجع هون. هلا نوع الوجع هيدا أول شيء مكان الوجع، موقع الوجع. الثاني شيء لوين بيمتد الوجع. نعم. ذكرت إنه بيمتد للفكين، بيمتد للكتف، عادة كتف الشمال، إيد الشمال، وبعض الأحيان بيكون بس تنميل بإيد الشمال بيكون سببها وجع سببه القلب. ثالث كاركترستيك هي نوعه للوجع. مش وجع خفيف، بيكون وجع مؤلم، وجع كبير، وجع حاد ومثل كأنه في ضغط كتير على الصدر أو تقل. يعني المرضى بيقولوا لنا مثل شي 100 كيلو مثلا محطوطة على صدري وعم بتشد علي وتضغط علي ومش عم تخليني اتنفس براحة. يعني هيدا النوع. وميكانيكيا من وين بيجي هالضغط على الصدر؟ كله من الأعصاب يلي بتطلع من القلب وبتقطع بهيدا الصدر. نعم. هودي 3 كاركترستيك. أول شيء بنص الصدر موقع الألم بيمتد على الفك أو على الكتف وإيد الشمال. وثالث شغلة إنه بيكون ضغط وتقل على الصدر. نعم. إذن هنا نعرف بأنه هيدا الوجع خطر. نعم. هيدا الوجع معناه إنه الشرايين اللي تغذي القلب، عضلات القلب الأكسجين، فيها انسداد، وعم الخلايا عضلات القلب مش عم يوصل لها أكسجين كافي، مش هيك بتعطي الوجع. هيدا عارض لازم المريض دغري يستشير الطبيب بأسرع وقت ممكن ليعمل الفحوصات اللازمة حتى يفتح الشريان إذا كان مسكر. نعم. إذا يجب التوجه. إذا نحن قبل ما نتوجه للطبيب شو فينا نعمل بحال تترجم الوضع والألم مثل ما ذكرت؟ يعني معناتها في أزمة قلبية. أصلا حتى مش لازم نحن نتوجه للطبيب، لأنه المشكلة يمكن بتصير على الطريق نحن متوجهين. مش هناك ببلاد أوروبا وبأمريكا الدول الغربية هي المستشفى بتنقل لعنده للمريض. يعني بس هون في السامو الأمبولانس أو أي إسعاف، مريض بيتصل بالإسعاف برقم 15 مثلا بفرنسا وبيقول لهم عندي وجع بصدري، بيخبرون شو نوع الوجع، دغري بيقولوا له بتضل محلك ما بتتحرك، وبيودوا هن الأمبولانس مع كل التجهيزات المستشفى الكاملة تيهتم فيه ببيته. لأنه إذا تحرك بيصير قلبه بده أكسجين أكتر، بيصير في عنده خطر أكبر إنه هو ورايح على الطريق أو هو حدا ياخده على الطريق تصير الأزمة معه. نعم. أفضل يدل ببيته ويجي الحكيم. هلا يمكن بالدول العربية هالأجهزة وطريقة العلاجات مش متوفرة، ما في أمبولانس بشكل مجهز بشكل مستشفى بيجي على البيت. أكيد لازم بأسرع وقت يوصل على أقرب مستشفى، يعمل تخطيط قلب، يكون حكيم قلب عم بيشوفه ويعمل اللي لازم من شان يفتح له الشرايين.
أفضل طريقة لنقل المريض الذي يعاني من هذه المقاييس الثلاثة أو المعايير الثلاثة، ما هي أفضل طريقة لنقله؟ في السيارة؟ هل يجب تحريكه مشان ما يتعرض لخطر أكبر مثل ما ذكرت؟ يخفف الجهد الجسدي قد ما فيه، ويكون في عنده دواء أو سبراي بيحطوه تحت لسانه تيوسع شرايين القلب. هيدي في الواحد يشتريها من الصيدلية هو وما بوشي، ويتركها بالبيت شي محل، بس يحس بهيك نوع الوجع في حطها تحت لسانه بتساعد. والأسبرين بيفيد إذا ما في مثلا واحد يركض؟ الأسبرين بيمدد الشرايين؟ لا، ما بيمدد الشرايين. الأسبرين هو بيفيد إذا انعطى بشرايين الدم. نعم. لمنشان يمنع تخثر الدم، مشان يمنع تخثر الدم، مشان يميع الدم، مش توسيع الشرايين. لا، بس مشان يميع الدم تما تتشكل كتلة وتسده للشريان. نعم. تسكره، بس ما بيفيد، أكيد ما بيفيد كتير. لازم ما يعمل جهد جسدي، يطلع بسيارة وبأسرع وقت ممكن على أقرب مستشفى، أقرب مشفى يكون. هل بتحصل معكم؟ وصلك مرضى هن ساقوا السيارة ووصلوا لعندك؟ صارت؟ صارت بأغلب الحالات المريض بيعرف دكتور. اللي صار معنا أكتر شيء إنه المريض إجا بسيارته ونزل، فات هو عم بيفتح الباب تيفوت على الإورجانس، على الطوارئ عنا، بيغيب عن الوعي وبيموت على باب الإورجانس. يعني ما بيموت أصلا، بيوقف قلبه على باب الإورجانس، بس لأنه صار عنا بنعمل اللي لازم نحن لأنعيشه، وبننجح بأغلب الأحيان، وعادة بغالب الأحيان بننجح أنه بيرجع بعيش المريض. طمنا، رجع عاش المريض؟ طبعا رجع عاش. طمنا، لأنه خوفتنا مات على يعني في إعلان لحالة وفاة بس يوقف القلب؟ لا طبعا لا أصلا حالة الوفاة تيكون في إعلان عنها بدنا ننطر ساعتين عادة. منحدد ساعة الوفاة ومننطر ساعتين. إذا بعد ساعتين ما عاد القلب اشتغل، ساعتها بنعلن حالة الوفاة. نعم. ولكن عندما القلب بيوقف ما بنعتبر انه توفى الا ما نكون عملنا انعاش لمدة نص ساعة وما نجحنا. نعم. يعني هي بيقولوا 20 دقيقة تقريبا، بس نحن اوقات ناخد وقت اكتر. انعاش يعني تدليك القلب تيدل في دورة دموية بالجسم، تنفس اصطناعي، وأدوية كتير بترجع بتخلي القلب يستعيد عمله ويستعيد نشاطه. هيدي بنعملها لفترة 30 دقيقة. إذا ما نجحنا بيكون المريض توفى. نعم. دكتور أنطوان، هل ما نراه في الأفلام هيك بصير واحد عنده أزمة قلبية، هالصعقات الكهربائية على الصدر صحيحة؟ بتستعملوها؟ صحيحة. بتفيد بشو؟ هل هي فينا نقول تقريبا كتدليك القلب ولا شيء مختلف؟ شيء مختلف، لأنه في نوعين. نحن بنرجع نحكي عن توقيف الدورة الدموية. بتوقف الدورة الدموية لسببين. أول سبب هو بيوقف القلب بيوقف من شغله عضلة كمضخة كبومب كمضخة، ببطل في دورة دموية. هون منشوف نحن على تخطيط القلب بالأفلام منشوفه صار في زيح. نعم. بطل عم بيطلع وينزل، صار خط واحد. بهيدي الحالة لازم يكون في تدليك للقلب وأدوية تترجع تخلي القلب يمشي. في حالة تانية بتوقف الدورة الدموية فيها عندما كل عضلات القلب بيدلوا يشتغلوا بس بطريقة غير منتظمة، يعني مش سنكرون. بتصير كل عضلة تشتغل وحدها ما في تناسق بين العمل، بمعزل عن العضلات الآخرين. هون ببطل في دورة دموية كمان. بهيدي الحالة وقت كل عضل عم بيشتغل وحده كمان منشوفها على تخطيط القلب، بس مش منشوف خط، منصير نشوف نوع معين من بيسموها تاكيكاردي فنتريكولير أو فيبريلاسيون فنتريكولير. هون بنعمل الكهرباء يلي هو ديفيبريلاتور بيقولوا له، الأباري صغيرة اللي نستعمله. نعم. يعني بعطيكي مثل، بمدرسة مثلا في عندك أنكورال من 50 تلميذ عم بيغنوا مع بعضهم. وقت بيكونوا كلهم عم بيغنوا مع بعضهم بيطلع صوت حلو،
بس وقت اللي بيصير كل واحد يغني ينشز لوحده ما بتعد فعالة وإفيكاس. هون الأستاذ مثلا بيضرب على الطاولة بيوقف الكل بلحظة معينة تيرجعوا يبلشوا كلهم مع بعضهم. هيدا الشوك إلكتريك يعني الكهرباء يلي منوديها للقلب هي بس الأستاذ يضرب على الطاولة، الأستاذ يضرب على الطاولة لنوقف كل عضلات القلب عن الشغل ويرجعوا يبلشوا مع بعضهم بفترة وحدة. نعم. تيرجع يكون العضل المضخة ترجع تشتغل مزبوط. ذكرتني اليوم إنه هذا النوع من الآلات يلي بيسعى بالكهرباء صار موجود على متن القطارات، صار موجود حتى في بعض الشوارع في فرنسا حسب ما فهمت، حسب ما صح. نعم. لأنه اللي بيكون عنده اللي بيوقف القلب بسرعة، بتوقف الدورة الدموية، ببطل الأكسجين على الدماغ، بيغمى على الواحد، بيغيب عن الوعي، بيوقع بالأرض. نوعين السبب القلب أو وقف القلب. بهاي الحالة هيدا الديفيبريلاتور ما بيمشي، بالحالة الثانية بيمشي بس ما بيضر شيء. نعم. يعني مشان هيك بالدغري هيدا الديفيبريلاتور بينحط على جسم الإنسان يلي توفى، يلي غاب عن الوعي، وهو بيعرف إذا بحاجة يعطيه كهرباء أو لا، وإذا كان بحاجة بيعطيه الكهرباء وبيرجع بيعيشه. وفي كتير بيعيشوا قبل ما يوصل الطبيب أو الإسعاف إلى المريض. نعم. دكتور أنطوان، قبل أن نختم حلقة اليوم الجزء الأول منها لأنه عندنا أسئلة المستمعين، ما هي النصيحة بالنسبة للأشخاص يلي عندهم إنذارات يعني بألم في الصدر غير ناجمة عن أمراض قلبية؟ طبعا هذا كمان بتواجهه كل يوم في عيادتك، أشخاص بيجوا خايفين كتير وهو بيكون من موقع آخر الألم. كيف تتعامل مع هذا النوع من الألم وشو بيكون الحل إنك توجههم للأطباء آخرين؟ لا، منعالجهم نحن. يعني إذا عملنا الأمراض الفحوصات اللازمة وشفنا أنه أمراض القلب مش موجودة مستبعدة، صار بدنا نفتش من وين جاي هذا الوجع، شو هو السبب. إذا كان من الرئتين أوقات فينا نعالجهم نحن، أوقات نبعتهم للأخت مختصاصي بأمراض الرئتين. إذا كان من الشرايين كمان نعالجه نحن. إذا كان من أوجاع الصدر، القفص الصدري، هيدي بأدوية ضد الوجع بسيطة كتير بيرتاح المريض، ببطل موجوع. بس أهم شيء إنه اللي عنده وجع بالصدر لو شو ما كان نوع الوجع يستشير الطبيب، لأنه هو الطبيب بالمعدات اللي موجودة عنده بفحوصات الدم بيقدر يعرف شو هو السبب. أول شغلة إنه يستبعد الأسباب الخطرة، يعني مش بس القلب، الشرايين كمان في بعض الأحيان شيء اسمه أمبولي بلمونير، هيدي مرض بالرئتين، تخثر الذبحة الصدرية. يعني الذبحة الصدرية هيدي بيبقى في جلطة دموية بشرايين الإجرين بتطلع للقلب وبتطلع على الرئتين، بتسكر شرايين الرئتين وبتأثر كمان على القلب. هيدي كمان ب2% من الحالات بتكون قتالة. يعني كل واحد عنده وجع، ونوع الوجع بيكون غير الوجع يلي حكيت عنه هيديك الساعة. بيكون في ضيقة نفس أكتر، والوجع بيكون على ميلة الشمال أو على ميلة اليمين، وبيكون له بيتفاعل مع التنفس. يعني بس الواحد ياخد نفس غميق بيصير يوجع. بينما الوجع يلي من القلب ما بيتفاعل مع التنفس، تنفس أو ما تنفس الوجع موجود. بهيدي الحالات المهم استبعاد الأمراض الخطرة. وبعدين إذا كان الوجع سببه الارتجاع المريئي للبلعوم، بدواء بسيطة بتشيل الأسيديتي، يعني بتشيل الحموضة من المعدة، بتريح من الوجع. إذا كان سبب، بعض الأحيان بيكون سبب جلدي، يعني زونا مثلا، الإربس زوستر، هيدا اللي بيعمل شيء اسمه زونا، حزام الناري، هيدا بيوجع كتير. كمان العلاج بسيط. يعني أهم شيء النصيحة اللي بدنا نعطيها للمستمعين إنه يستشيروا طبيب قلب مختص لإجراء فحص دم، لإجراء تخطيط قلب، وإذا كان في لزوم يعملوا فحوصات أكتر ليستبعدوا الأمراض الخطرة.
شكرا دكتور أنطوان جديد. أذكر بأنك اختصاصي في أمراض القلب، تمارس مهنتك هنا في مستشفى جورج بومبيدو القريب جدا من مبنى دار الFMM، يعني أيضا مبنى مونte كارلو الدولية. نرحب بك دائما. نرحب أيضا بأسئلة مستمعينا على الرقم التالي 0033963932 كاتيا سعد في قسم التنسيقية التي ستأخذ الاتصالات، تدون أرقام الهواتف وتعود الاتصال بكم، ولوغ هي التي ستمرر هذه الاتصالات على الهواء مباشرة. أهلا وسهلا بالجميع وعودة إليكم بعد قليل.